لا ما هو ما تزعقيش بقى، عشان ايه ما اديكيش بالقلم على وشك، ما بحبش حد يزعق لي، الوليه داخله في الفيديو بتزعق على طول. يلا بينا بقى نشوف هتعمل ايه. يلا دخلت على الشطه. يعني الشطه شكلها عامل كده ليه؟ شكلها يسد النفس بجد، ايه ده؟ شطه يعني. خلاص انت بتكمل لها، ده انت زوج صالح جدا يعني، ولا انت اخوها ولا ايه؟ بس اكيد جوزها. مفيش شبه خالص، مفيش شبه، ايه دول اصلا كلهم شبه بعض، خصله واحده. ايوه بتحط بالاربع اكياس بالخمسه كده، بتقطعهم مره واحده وتحطهم، ما عندهاش دي، يما ارحميني. انت كمان بتحط لها انت بتحبها جدا، كفايه شطه بقى، كفايه، مش قرفتونا والله، شكلها وحش قوي. ايه ده؟ هي مالها تخينه كده ايه؟ ايه ده؟ قبل اي حاجه ما تنسوش ان الفيديو ده كامل على القناه، وما تنسوش تقولوا لي انتوا بتتابعوني منين، لان انا بحب قوي اعرف انتوا منين. وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات. يلا بينا نكمل. يا لهوي، ده لا ازازه الشطه